ها هو اختي، خدي هذا مكونات طبيعيه بدون سكر، غادي تحسي بواحد الراحه تنفسيه في البلاصه غتشربيه، كيهدئ وكيحمي المجاري التنفسيه، كيعاون داك البلغم وداك الكخاش اللي عندنا في الصدر ديالنا باش يخرجوا، وكيهدئ لنا الحلق وكيقضي على الالتهاب ديالو. والمذاق ديالو زوين، مذاق النعناع. خذوه 3 المرات في النهار مورا الماكله. هذا بالنسبه لي زاديولت الكبار ب 15 عام الفوق. والثمن ديالو هذا بتي موديل، يعني قرعه صغيره كيدير 69 درهم و50، متوفر كذلك